حاجة ده ماله امبارح شغال لنا ارجعه ارجعه داير يضرب لك. حرج لنا عديل يا اخي والله ما ممكن يا اخي. انا نازل لكم. قال لي يا اخي امشي فك الكرسي. يا حاج كرسي شنو؟ قال لي كرسي العربية. معقولة؟ يا اخي بعد ولا لا كمان بعد ما نزلت فكيته قال لي ما في حاجة. قال لي ركز. والله العظيم بالغ معاك عديل والله. حاجة ده غايته درعه والله يبارك. حجاج الدرعين والله كلنا غايته حجاج. والله يا اخوان، لكن صراحة انا ما اعرف يعني، لكن انا والحاج فرد عديل والله، فرد لزم طالعين سوا جايين سوا، قروش دي امان شيل ساي. وطالعين قاعدين؟ يا اخوان يا شباب، بالله بس بالله بس بالله الحاجة يعني. خذ راحتك. بس يا شباب دقيقة دقيقة. زولو زولو. الو السلام عليكم. يا حيوان تعال البيت احسن لك قبل ما اطلق. تمام والله الحمد لله. هاي انا مع الشباب. قال زي أبوك. الله يخليك يا ابوي. عشاء والله تعشينا عشينا. الله يخليك الله يخليك يا ابوي. عشينا اي والله. الشباب والله معي كلهم اسئلة يوصل ان شاء الله يا عادل الله يخليك. والله انا ذاتي مشتاق لك، لكن ما مشكلة هسه يعني نبين ان شاء الله. والله يا اخي ارجع عشانك أنا. برجع عشانك عادل والله. والنعمان اقول يسلم. نحضرها سوا نحضرها سوا. لأن يلا النعمان يسلم عليك. الشباب كلهم يسلموا عبد الله وعمرو. يلا الله يخليك يديك العافية يا ابوي. الله يسلمك الله يخليك. ما شاء الله. يا اخوانا قلت لكم والله. ما شاء الله. الله يخليك. عيب بس عبد الله ممكن يا اخي نمشي البيت لانه شنو؟ انا الله يحب اشتقت له يا اخي. قال لي يا اخي تعالوا تعالوا. هيا على كده بس بسرعة يا مان كده لانه شنو؟ حيدا انا مشتاق له والله.